مباراة للنسيان للأهلي رغم الفوز. خسارة الأهلي من المنافس التاريخي ليه اللي هو نادي الزمالك في نهائي السوبر الأفريقي ليها أثر نفسي سلبي للمدير الفني واللعيبة. عشان كده من وجهة نظري كان ليها مردود سلبي في ماتش سيراميكا. المدرب كان مستعجل على الفوز وظهر أوي في أول ربع ساعة حالة الضغط الكبيرة للاعيبة الأهلي على سيراميكا، واللي أثرت على بعض اللعيبة بدنيا في باقي مجريات المباراة، وأجبرت كولر إنه يرجع ويدافع دفاع متأخر في معظم مجريات الماتش. ده غير إن اللعيبة اللي موجودة في الملعب في منها اللي كان ذهنيا مش موجود، وبقول الجملة دي عشان احنا كجمهور متعودين عليهم بصورة افضل، وفي منهم امكانياته محدودة في بعض التوظيفات في الملعب. ودلوقتي تعالوا نحلل كل الكلام ده بلقطات من مجريات الماتش. اول لقطة معايا طريقة ضغط كولر في اول ربع ساعة القوي جدا، ممكن توصفه بالكاونتر بريشر او الضغط العكسي، وده على فكرة مش عيب نهائي. الطريقة دي عملها بصورة اكتر شراسة يونس ميتشيلز، افضل مدرب في التاريخ من فرانس فوتبول مع هولندا في طفرة السبعينات التاريخية لهولندا. فبشكل مشابه ليه كولر بدأ كده اللقاء، وفي اللقطة دي فيها 6 لاعيبة من الأهلي بيضغطوا على 6 لاعيبة من سيراميكا في حوالي 25 متر طول و20 متر عرض، يعني 8% من مساحة الملعب فيها أكتر من نص اللعيبة. وطريقة الضغط دي لو فشلت هتخلق ثغرات كتيرة لفريق الضغط. يعني مثلا دلوقتي أنا عامل الدايرة سودة حوالين عمر كمال، وهو في حالة 2 على 1، لو عمر اتضرب في اللقطة دي هتبقى هجمة خطيرة لسيراميكا، لكن للإنصاف نجح فيها كولر في أول ربع ساعة. اللقطة التانية هتوضح لك حاجة مهمة جدا في إمكانيات لعيبة الأهلي الفنية في خط الدفاع، وحاول تقارن معايا باللي فات. اللقطة دي كان فيها ريسك كبير جدا من شوبير، لكن إمكانياته الكبيرة وثقته في نفسه شجعته لكده ونجح فيها. والكرة رايحة مرتاحة لرامي ربيعة، والمسافة بينه وبين أقرب مدافع كتيرة. تخيل معايا في الموقف ده بدل ربيعة عبد المنعم أو بدر بنون بنسبة تتخطى 90% هيطلعوا من الموقف ده بكل سهولة ويكملوا تطور هجمة بسهولة، لكن لأن ربيعة وياسر في الطلوع بالكرة قليلين مؤثرين على بناء الهجمة وبالتالي خطورة الأهلي. وده تسبب بوضوح انك تخسر الاستحواذ ضد سيراميكا ومن قبله الزمالك. ولكن للانصاف رامي ربيعه حاليا في اعلى حالاته الفنيه، لكن يظل نقطه الاستلام تحت ضغط مش افضل حاجه. واللي يثبت لك كلامي اكتر الرقمين دول: عدد لمسات ياسر ورامي ربيعه في ماتش سيراميكا قليله جدا، ودقه تمريراتهم اللي تعتبر قليله مقارنه بقله لمساتهم. وازيدك من الشعر بيت، في نفس اليوم ماتش الاهلي وسيراميكا محمد عبد المنعم كان بيلعب مع نيس ضد نانت في الدوري الفرنسي في منافسه اقوى طبعا بكتير، ورغم كده عدد لمسات عبد المنعم تتفوق عن عدد لمسات رامي ربيعه وياسر مجتمعين، ودقه تمريراته تتفوق بكل ارتياح. ثنائيه رامي وياسر مع الاهلي هتاثر بالسلب على اداء الاهلي. لازم مدافع يكون كوير جنب ربيعه الفتره الجايه، سواء يوسف ايمن او اشرف داري. وبالنسبه لاكرم توفيق اللي كان خارج نطاق الخدمه، لقطه ما تنفعش من لاعب ناشئ مش لاعب دولي. اكرم يباصي بعرض الملعب جوه ال 18 وسيراميكا بيضغط ضغط عالي، واكيد نتيجه الباصه ان لاعب سيراميكا كانه بيشوط ضربه جزاء على مصطفى شوبير. اما بالنسبه لصانع العاب الفريق قفشه، المفروض قفشه يكون في الملعب هو صانع الحلول. تخيل ابو تريكه في الموقف ده ومعاه الكوره وطار في الوضعيه دي، انت هتفكر في ايه؟ الموضوع خلاص منتهي، هات الكوره من الشبكه. لكن قرر قفشه يباصي لامام، وامام عاشور زود البلاطين، بدل ما يعمل عرضيه لطاهر في المساحه قرر يشوط. قرارات اللعيبه اللي المفروض هي اللي تشيلك في الماتشات دي كان غريب جدا. وشوف بقى الضحك الكروي في اللقطه دي: زلاكا في موقف 1 على 1 ضد اكرم في اقصى الملعب، ويعدي اكرم في اقصى الملعب عادي في 4 لعيبه المفروض يضغطوا بعد اكرم، لكن بطريقه غريبه زلاكا وصل لقوس ال 18 بدون اي ضغط يذكر. مجرد تهويشه بسيطه من زلاكا ضرب كل اللعيبه. احتمال كبير جدا يكون سبب الضغط السلبي ده المجهود البدني العالي في اول الماتش. تعال بقى بص معايا على لقطه جول سيراميكا. لقاي جاي متاخر بدون اي مراقبه، والمسافه بين يحيى عطيه الله ورامي ربيعه كبيره، ثغره من الاخر، ويقرر لقاي يهاجم الثغره. ودي حاجه تحتسب بشده لمدرب تقيل جدا ايمن الرمادي. واتلعبت له الكوره وبقى موقف مبارزه هوائيه بين ربيعه ولقاي تفوق فيها لقاي. عايزك بقى تبص هنا على اللقطه دي وتحكم بنفسك على الحاله البدنيه لياسر ابراهيم الفتره دي. الكره طلعت من رجل زلاكا، ووضعيه ياسر حتى لو جاي بوضع الحركه وضعيه مرتاحه جدا، وارضيه الملعب كويسه، يعني كتلتك العضليه في حالتك البدنيه الطبيعيه اول ما تفرمل طلع الكره بكل ارتياح. لكن للاسف ده بقى موقف ياسر ضد لقاي بعد يا دوبك انه فرمل عشان يقف. انا هسيبك انت تحكم بعينك على مستوى ياسر الفتره دي من اللقطه دي. طبعا لقاي يلف بالكره ماركه مسجله باسمه وهدف التعادل. بعد الجول يا دوبك السنتره نيدو يقول لك انا لازم اعمل بصمه مع العك الكروي ده. باصه ملهاش اي علاقه بالكوره، علميا هو باص رايح لعمر كمال، لكن عمليا هو ميس باص لزلاكا وخلق موقف 2 على 1 ضد ياسر. لكن قله خبره زلاكا خسرته التفوق العددي. كده بقى معانا حوالي 4 قرارات غلط من لاعيبه نادي الاهلي مؤثرين.
بص هنا بقى لقطه تبين لك كسل اللعيبه انها تعمل واجبها الدفاعي، والدقيقه 51 و30 ثانيه، يعني لسه الشوط الثاني بادئ، ورغم كده امام مكسل يعمل التغطيه العكسيه ورايح يعطيها الله. لو قرر لاعب سيراميكا هنا يلعب باتقان ورايحيا، فخلق انفراد تام بمصطفى شوبير. خد بقى الموقف الاخير، الكره متعرضه في منطقه جزاء الاهلي، ويحيى بيطلع الكره على قوس ال 18، حاله من الحالات اللي المدربين الناشئين بيعلموها للاعيبه الصغيره انهم يتلاشوها، حاجه كده زي الفيتال ميستيك في الهندسه، يعني عامل زي الخطا لا يغتفر. في النهايه مباراه للنسيان بكل تفاصيلها، ومن حسن حظ الاهلي اننا طلعنا كسبانين، لكن اداء غير مقنع تماما، ومش عارفين هنعمل ايه في ماتش الزمالك وماتش العين، بس ان شاء الله ربنا يستر. سلام.